سلامات خورات بيتسر نقصنا نكيد بيتسر دهنا كحوامين يقول زير مسكن إحنا قاعد صبغنينا أوزي ورحزي تعمينا تفينا نيرنا أي مقنعة تما قصو لعد خيدا نيرا ومقنعتنا تفينا نيرنا إننا بخونا فيديو صارحنا نيرنا عايز فيديو تفلالينا منامن نحن حسابنا حانت ديف حفتنا دايبر منامن سينا مجزء سيناسي أنتي رجل نبر حفتنا سي دايبر مجزء هم شفنا الحمو عشرة شفتات منامن هم تالين جدا غير هواتاني را إننا تنشين سحنا لا أين حسينا سببي كذا تحترمين تحترمين ده تعرفنا منيرنا إحنا بقولي المفعلة ساعات قلنا هي أو زي كنت كم بينا تدريبنا بعدنا سلين فلترك عدتي إننا قصة حجرهم مزيان يخلو معتي حد حرف ندركم يا تجان فوتات منام تيغانا تي أميديا وتيات أنا جراتو لي تفدت بزح تايت سمني كورة حد تجان فوتات إننا لو يحزت مزيان يخلو قاعد إحنا متأخرين كل سلامات بيتسب أن تقوان في الزقات من نرخى خط خلقيو كتشي عسر سي على تعسر حدا مازيا رشينا رنن خخيد إلى النيرة يا أشجنا هنا رنن لا ماشي مقدار كخد إلى النيرة بدك ترجع قام خد نيرة جن كأو زلوا هذا هاي قالوا نيرة كأو على تعسر حدا مازيا جن نام من نهار أخيره نام من نهار أخيره زجاجي ده سافر ما تنتشفر جنزي ولا إنجلي فما لأني ليا كأوجن مسانا تسافروش بزجنا لك كنيرة ما تجاره هو نمس سلنت بعينه وا كأوس ذا سويتس أو قاليا برسة تذكر بزح برساني روا برسة ما تيس أنا يدي هذا هون سعي برسة ماتي كأوس مسانا الصائلة ستايلة يا بقولنا أنا خاصي من بلا هم جماعة كنت الشيء كبان أسوان زنارة تجراه كله كم نجاري حسيات هسيتي مثلا خمانة مسيل كوس لكت بتزجنا ذا سيتي بتزجنا هنا هسيتي كوس كمن يمن أب مات بتعمي ودوش كلا تاتنيرو كلا كلا عيانيرا كوس قالي يا اللي لالهوس أب كلا متدخل هو أوزنا مسونت كلنا كوس كاسيلا ويخونت يا كافلي حلا ستنك تخل ليلاتهم ثم مكلك يا دمك يا ماتي في الحيلة ستنتخل ليلاتهم بكاسيلا كوسي لانس نفسي في زير مات برسا ذا حسكونيرني كده وانتنا مقدار الملكت كذا حسكونيرني كوسي لس مخخي لنا أنا مات كما تسحبت نيران طعمي يشعيتو دوي للنيران تسحبت مع ذن خمنا مسوا حينتوا تسحبت بطعم تر للنيران للعسرت الخناس بحد دوزة لنيران كما أنا على ذن ما تكشي نيران بطعمي ما تشعيت وقع زوجني أنا تما غشتي أخذ هاي لمس زوج كل متوردة ساقط أما ما أخذ كابينا نيرنا نحنا تسافرنا بنارنا عباس أريم قديم نيو قديم ناني خناي مستسبة كله أريد ودا كاوس نابل نيران كاوس نعكاس نايم نقول عيا من ودي لمني زم كساي ويمتاكي قال هالي لين إيشين يخو كاوس ذا سيتس واي سديد لي وين قر لي يعني أنا كاوس واي هو جرسان أنا نفرينن سباني يصير معاه سبس زي ويا ما خلك يوم ورا تور كلها ما نطيق يوم ورد نيرم كاوس سبس يلو شحل وديون وريد واخذ بس يعني العباي بس شيتو كما لازم تسحب تايل من زي مقشسي وديوم نفس تحيط ذوي لمني وديوم سيلم بعين بعش مرجرم تيلم نفس تحيط أنا كوجن كو عندما كبسة تسحبت ناس تسحب نتحتك كفيلس دعي كابزي ونيسك عشرة لي يبت وش تمكنه تسحبت ورد حنايني وكبتت كفيلة خو وريده كو والتمي اللي يعمل لخص إلى كل بقى سوس بتاتينا بقى هم دي المريتها ولا أنا كده لهم قديم كما بوجير عندما مريم دحن دا وجي فريده كو عندما مريم دحن حديرة عندما مريم دحن حديرة نطيب كون حديرة عندما مريم مفتن ما جلس يحسوا مع السونيرة شيتو ما جلس جلس يحسوا سونيرو عندما مريم دحن أو حديرة أو متحضر كل لبزوش سونا طيق أنا حديرة أولع خناوي اللي خاقع نما أنم ويا أول عنا تقديس نما أنم سوسنا طيقكو لا نقر خدي وانا دغركو انا خمسة دليل قريداس بقريت هورك زعتركم سنونا هم يجرك بينهم ما يتخادن حدا طلعني يوم قدي هم يجرك زعلنا كوجنا
نقول ما نطيع ونود حديرم أو ستايل هني سلكي ودا سرحيني رشيتو سيرك ويا سرح مثلا را ستايل هني حنتس سيتس سلك خسي هون نايتم جزا ما تيجي نازم بيت سلكي هني بس بيت سوي ويا عاوي ودا عدها وكاوس نازم بيت سلكس سلك هني الهن ذا أو ذا ما جلت حتى أيوة معتي النير انت حطوت ويا مس نفر حنقل ودا نيرو متحاول نحب قلون ويا نيرو كاوس سلكي والغوسة أوش ذيك عد هاي زيرو أروايوا جزانا كو أرواي عد هايو كاوس وديهم بقى ما تيوم بيجي كذا ما تيوم كاوس إذا بقى فلذا منهم نخرج صح هذا نقلون هيزهم نخرج كوري أمنيا ما كوري أمنيا خونس قال لي شو كوما نايكير كنيركي قالوا لهم مسكركو قالوا خد من ميلني لجزا مسكركو سبق أسافر كل تأكيد وكأمتي أثهاي لو 500 يدفروا نيرام كي تنقصات وده بزح نير شعيتو ويا هوس مسكركو ما أنت يبقى أسافر كل قمت لي لما تيجي تعال عمتي أمسي أواي تمسكن قال لا لك هوس تايت كبر هاتي قال من اللوت ما جلت تحسب كي ليه مسكوا سر جركي ما جلت تحسبي ها حنت بجامعك حنت وين ما قالوا نطلع قريت ما دخل ما جلت تقاد أمساتهم من تقادت نبراتي ما أنا درجي كأو نعنا قصي تقامن هيلهم كوري بلهم بتعموا كأو جن زي مشفن جريا جن فليت أمني مفلات تملي سخيلة لا وين كلاكم ما كأو هميل خوتي واي كلاكم خلهم ما قاتيلة ملا أيواتي همي أول تطاح الشعيب بالين ما تشعيت ما تيلا ملا أيواتي ما تسعيت من مسي بلن كرشو النير ما قرشي خونة عركي نيرة كرشيواتني كأو خيده زيرو شعيت دحنا أول نير قرشي كأو سيلا هيدا كأو نبي كيدا ناب تقريدا شعيت له تمليسا هيدا متكركو جن عشعيتو جن دحنا نير ما تمالينا الكيم ولا ألا أونسي ما تنتدافع أنا يتدافع في النار الحركة دحنا ينيرو سجاري ده كأو هميل خايف تنسى الدنيا ولا عشان يرضي لك نير شعيت عملت عشرة ربعة عم شويات ينير زيرو نشتى ينير زيرو سي كم تعد ما يدي خنا ما تثبت عم جوزات والنيوية عشرة ربعة قال هاي نما جن نفسي وين دقا ينير هذي أمات والنوي حنبي بتعمي دقا ينير يخيي نعم ستانيا وكن ذكرتي وقعت الكماتيس كيدي يقولني حبا خيدي يقولني حبا ينير هو تمليس خدمه أي تمليس كي نتحبه بانيره نتحبه هي نيره با ما تيش نتحبه هي نيره أي سلطان النيره سلطان ناسي أعتقد حتصيره نعم سلطان ما تيبا أجاهو زود نيره ولا شجرة كاو مش سلطينه هيدا نشتي مع أنت كنت أني حي ما تس نشتي أني حس مستمويات نور تفاري دايوا كاو هيدا كيدا مثلا هذا ما تس سرعة سلطان خو واي زيرو دحنا أيوه ما تيجي سرعة سلطانوني بهالنا شعتون بزحكوا سلطانا كوينا رنجن توسنا ريايا توسنا ينبي كولا أكل كمالا إسرائيل تاعي عن إسرائيل شعيت خدت لها الليت ما عرفت خدت لها الليت خدت لي أنا عرفت مثلا خدت لها الليت يعني شعيت ما عرفت أوقع على شيء على إسرائيل كي أعتقد خبي دلقات من تدان فولتوري كبي تبغى فو خلطش على الصحة مش شيء بثلي عندك ذيك أخم ما تيجي كايد طلع بالنير بثلي على تعثر خلطش على الصحة مش شيء على بقمين بطعمية كبي ديني ورش شيء عندك ديم لوا ما بيلا أنتي شو حنتك بزحكا عندك لا بزحينيرو حنتك ذيك على تعثر خلط مكيال ما ها بطعمي كبي دينيرو جينيرو كوس نحنا تواريتنا درجة تواريتنا تاريخنا كالي أحد نيرا قلنا نحسس كيدا ما سحيبا كوس بلاتنا أفريس وملوامسي تقومت لسنا ناتنا كوس مساعتنا قديرو رقاقتنا حليفوا ويون اشتياتنا ونقلعتنا نيرنا مزحكيو ما تسمى ما تدحنا يمكن داكن دايلونا درجة نيرنا ترفنا مزحكيو نواقعهم قالوا زوتي أم نيرا مودا كما كلتس نيرم مورا قداس زيرت حدون دعي تردي لي تردن بل تأجي لبها نيرسي إنا يقاتم
وما كاوس كلتا نيرة ما بقولني ها قلت ما راح تقنت نيرة نعليون كاوس كلتا ما راح تقنت نيرة ما بقولني تخططوا قليل عليكم ها تخططوا قليل عليكم سلكس لي اللي وساتهم تسوي ما كما تايدل لي ثلاث بقولني بقرميتك نحنا ونقدميت سون قدميتنا نيرنا احنا نقدميت خاونا انا ولمصنا نيرو بقدميتنا كاوس بنسو بتسمع الله مشاريع أتن حنا لنا يتقفيو كما ويو ثلاث طويلو أسرس بانير هذا كاداسني إياه هذا لا أسرس مثيلنا أنا خاص سئلة لا بلكو ما تيس جس منا من يدنا كأو أنا أسرس مثيلني أسرس بانيس كفيل وقالوا يمثلك لنجرنا إلى على جرونا ثم كلاكيا قال جرس أسرس لك لهم كوميل قبر كده كأو نس مثيلني كأو سوق سئلة رمضان يعلم سئلة بقوم يرازي ألها من لا شو قوم يرعبي وقوم ما تقول قالوا نسجن تنقولات ما تيجي كلمة نسمع قط أمجن تنقولات تخونت ولا عنيرة سحبي ولا أخي لي النير حدش نير إنجلا وده كأوس سحبت يلاني كيرن وياه كأوجن ومسمطنا ما سهيلة تقوم السايمو تحتي وده طعمي قرقة دايمشتي بميت ما تيجي عصر تروعتي يونيزي أستحمل شيء بقى أستحمل شيء كأوس لقوها مسي بقى شجرة بقى لا تقول بعد أتيه سيفلتي سيلس كم فاتك أتيه أنت بقى عندك زي توعف قص مجمرة يعني توعف الله مجمرة توعف لما بدبكو عندك زي توعف كنت قديه مجمرة أدبكو على 10 ساعة 10 ساعة من تفني بقى أجرينا ما هتني شيء خلاعي توعف الله خلاعي توعف لما وجه زينا ما دفعنانا ما من يتخني سكنت ذلك زو سالساي الجرتون لدي خلاعي الجر إيش البرخة مسحق الطولية تجان فليتر يعني يكره مسحقي عندي زيرو مسحقك هل عندي درس عطليها وإذا مسح قال يا أخوانا سينا بجوات أنا نفلت نيرنا مثلا هنا حيدي ما تعم أنت جواتنا يعني وبجوات هذا الرزر حدا تقان فمسح قطعتني يوزر مسح وكان دعيب زحي ذكران ذا لا قمت هنا بجوات أنا نفلت نيرنا نحنا هنفكر إنها قرات جيدة حتى ربلا طريقة يعني حتى ربلا قياساتي هذه القصة تطيقوا على لهم أو كمان صحف ليما همزي بسرعة على الفيديو تنسرحنا على بيتسر مات بينا سلوهنا جمرتي نعم سلوهنا أيو بيتسرنا سبسكرايب لكم أبراتاتو أنا دك عبيتي حدا المتوقعين هذه صحف ليكا قبل دمو ندش لكم تياكيها مات بزح ليكا لتكي استريتات إنه المتوقعين دك عبيتي فهمستا